حبايبي الحلوين، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنكمل قصصنا من الكتاب المقدس، الكتاب العظيم. النهارده هنكمل قصص اللي احنا ابتديناها، وزي ما اتفقنا المرة اللي فاتت قلنا ان احنا هنبتدي ناخد قصص عن طيور وحيوانات اللي موجودة في الكتاب المقدس. والمرة اللي فاتت خدنا معانا اول حيوان وهو الاسد القوي ملك الغابة، اللي دايما اول ما بنشوف صورته بنفتكر قصة داوود النبي لما هزموا بقوة ربنا. وكمان بنفتكر قصة دانيال النبي اللي كان في جب الأسود وربنا بعت ملاكه وسد أفواه الأسود. وكمان بنفتكر طبعا ماري مرقس قاروس ديارنا المصرية اللي صورته دايما معاها أسد واحد. وبرضو كمان الأنبا بولا أول السواح اللي صورته بيبقى موجود فيها أسدين. النهاردة هنتكلم عن طائر حلو خالص خالص. يا ترى عرفتوا هو مين؟ شفتوا صورته؟ فعلا حمامة الجميلة اللي أول ما بنشوفها بنفتكر كلنا قصة مين؟ برافو عليكم، قصة نوح لما كان في الفلك وبعت الحمامة كذا مرة لحد ما في الآخر رجعت الحمامة الجميلة بغصن زيتون. وبكده عرف نوح إن الأرض نشفت، وكان فعلا رمز السلام، ونوح نزل من الفلك بتاعه. كمان بنفتكر مين؟ بابا يسوع وهو بيتعمد على ايد يوحنا المعمدان لما كان على الارض، السما انفتحت ونزلت منها حمامة وقفت على كتف بابا يسوع، وسمعنا صوت من السما بيقول: هذا هو ابني الحبيب الذي به سررت. فعلا الحمامة في كتابنا المقدس دايما بترمز للروح القدس، وانها طبعا بترمز للسلام. وبكده يا حبايبي نكون خلصنا قصتنا النهاردة من الكتاب المقدس. استنونا المرة الجاية مع طائر او حيوان جديد.